عندي معلومة سيدنا، عندي معلومة أنه علاقتك بوالدتك علاقة نموذجية، بحيث أنت إذا تطلع من الدار ما تعطيها ظهرك، يعني ترجع لورا. يعني والدتي؟ والدتك. أنا والدتي قبل ما أنام أقبل يديها ورجليها، ومن أقعد الصبح أقبل يديها ورجليها وجبهتها، ومن أطلع أقول لها ادعي لي، ودعائها نفعني، ودعت لي دعاء باقي وياي إلى الآن وسيبقى معي، وحتى بالآخرة ينفعني إن شاء الله. أي والله. توفت الوالدة؟ والدتي أنا أحبها. في أي سنة؟ والدتي مؤمنة وطيبة. في أي سنة توفت؟ والله توفت سنة 93 بقم. قم. أي نعم. طيب. وبعد وفاته ب3 أيام 4 أيام أنا شفت كأن مولاي الحسين طالع من حجرة. قلت له مولاي وهاي أمي تخاف شلون تعوفها؟ قال لا خليت يمها علي الأكبر. إن شاء الله. شنو العلاقة بعلي الأكبر؟ أكو صورة العلي الأكبر هاي اللي يشوفوها. ويم الحسين، وهاي الصورة يعني هيك خيالية وكذا، مو حقيقية. رمزية. رمزية يعني تعبر. هاي مخليتها قبالها وتبكي. أقول لها يمه ترى راح تعمين عليها من تبكين، هاي صورة رمزية مو حقيقية. قالت لا يمه شوف الحسين شلون مدنق على وليده، شلون منحنى ظهره على بنيه ويبكي وتبكي. هاي أنا شفت الرؤيا هاي. الله يريد يقول لي ترى القضية مو قضية رمزية، هاي قضية نية وعلاقة بالحسين. أي والله. قال لي يمها علي الأكبر خليتها.